السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديده في اطار لو كور ديال ليير. هاد لا فيديو غادي ندير واحد ليكزارسيس اللي غادي نديرو فيه لو كالكول دو ليير اي لا كوتيزاسيون مينيمال، وغادي نخدمو لا سوليوشن ديالو. ابري غادي نشوفو لي فورمول نيسيسير ديال لو بروفي فونسيي اي لي بروفي دي كابيتو موبيليي، وغنخدمو واحد ليكزامبل عليهم بالكوريجي ديالو. Donc comme vous voyez في l'exercice اللي عندنا un tableau فيه les éléments et les montants. من بين les éléments اللي عندنا le bénéfice comptable et le déficit fiscal et les produits et les charges. À la base de هاد les éléments غادي نحسبوا ليير et la cotisation minimale. Donc غادي نتريتيو هاد les informations. اول حاجه عندنا هي le bénéfice comptable. عندنا فيه المونطون ديال 90000. هاد 90000 غادي نحطوها في الغي انتغراسيون. الا كانت نيجاتيف غادي نحطوها في الديدكسيون، ولا غادي نحطوها في الغي انتغراسيون بموا، غادي نحطو حداها موا. هنا عندنا غير 90000 غادي نحطوها كيف ما هي في الغي انتغراسيون. من بعدها عندنا لو ديفيسيت فيسكال، هذا ما غادي نديرو ليه والو حتى الاخر. من بعد عندنا لو شيفر دافير، سي ان برودوي امبوزابل يعني ما كنديرو والو. عندنا لي برودوي اكسسوار سون اوسي ان برودوي امبوزابل. عندنا لي برودوي فينانسيير، وعندنا دون 20000 دو ديفيدوند. لي ديفيدوند سون اكزونيري، يعني لي ديفيدوند كنحطوهم في الديدكسيون ما داخلينش، حيت ديجا سوبي على تي بي، يعني ديجا كيقتطعوا منهم داك الغوتوني على سورس. دونك ما يمكنش نعاودو نطبقوا عليه هنايا، غادي يولي عندنا ان ريدوبلمون ديال l'imposition à l'impôt. On a produit cession des immobilisations. Les subventions et dons reçus sont aussi des produits imposables. Nous avons les charges. On a le salaire de monsieur Rachid, principal associé de la société. Dès que le montant lectement, on va le réintégrer. ما داخلش حيت اي حاجه متعلقه بالو برينسيبال اسوسيي ديال ديك لا سوسيتي ولا لونتربريز ما كندخلوش نون ديدكتيبل. اي حاجه متعلقه بهذاك الشخص اللي كيكون هو مول الشركه ما كندخلوهاش كيف ما عندنا في هاد ليكزامبل. دونك 84000 غادي نحطوها في لي غي انتغراسيون. ابري عندنا فاكتور داشا بيي اون اسبيس، لو مونطون ديالها هو 24200. بالنسبه لهاد لوبيراسيون ملي كنلقاو اي حاجه مخلصه اون اسبيس ما خاصهاش تفوت 10000 درهم. داكشي اللي فوق 10000 درهم خاصنا نحطوه في لا غي انتغراسيون. داكشي اللي فوق 10000 درهم نون ديدكتيبل. في هاد لو كا اون فا ريانتيغري 14200 درهم. من بعد عندنا فخي دو ديبلاسمون دي ريبريزونطون كوميرسيال اون اور تاكس، لو مونطون 16400. هاد لوبيراسيون خاصها تدخل تي تي سي. عندنا جوج لي زوبيراسيون اللي خاصهم يدخلوا تي تي سي، لي فري دو ديبلاسمون اي لا فواتور دو توريزم. هادو هما الحاله الوحيده اللي يقدروا يكونوا فيها تي تي سي، اما الباقي كله خاصو يكون اور تاكس. دونك بما ان عندنا 16400 اور تاكس خاصنا نزيدو ندخلوا لا تي في. كيفاش غادي نديرو؟ غادي ناخذوا ديك 16400 غادي نضربوها في 20%، غادي تعطينا 3280. غادي نحطوها في لا ديدكسيون، يعني غادي نزيدو ندخلوها. عندنا salaire de monsieur Ahmed, second associé et directeur commercial. هاد لوبيراسيون عاديه ما فيها حتى شي حاجه، ما غادي نديرو فيها لا غي انتغراسيون لا ديدكسيون. دي اوبيراسيون ديدكتيبل. علاش؟ حيت هو ماشي لو برينسيبال اسوسيي، هو لو سكون اسوسيي، وهداك لو سالير اللي خدا هو من حقه حيت ديجا هو عنده واحد لا فونكسيون اللي هي لو ديريكتور كوميرسيال. من بعد عندنا une prime d'assurance vie au profit de la société sur la tête du dirigeant. هاد لوبيراسيون اي نون ديدكتيبل. علاش؟ حيت لو ديريجون هو اللي غادي يستافد من هذيك لاسيغونس، اما كون كانوا لي سالاريي هما اللي غادي يستافدوا منها، دونك غادي تكون اوبيراسيون ديدكتيبل ما غنديرو فيها والو. اما في هاد لو كا غادي نغيانتيغريو ديك 6300، يعني هاد لوبيراسيون اي نون ديدكتيبل. عندنا انتيري اي اجيو بانكير، هادي ديدكتيبل ما غنديرو فيها والو. عندنا تاكس سبيسيال سور لا فواتور بيرسونيل دو مسيو رشيد. هاد مسيو رشيد قلنا هو لو برينسيبال اسوسيي، وقلنا او اي حاجه متعلقه به نون ديدكتيبل يعني خاصها تغيانتيغرا. دونك اون فا غيانتيغري 3800 درهم. عندنا فخي دو ريباراسيون دون كاميونيت ريغلي اون اسبيس، غادي نعتبروها شارج ديدكتيبل. ديجا لو مونطون ريغلي اون اسبيس هو 2500، يعني قل من 10000 ما غنديرو والو. وفي هاد لو كا غادي نعتبروها اون شارج. اما كون كان لو مونطون ديالها اكثر من 20000 درهم، يعني 2 مليون سنتيم، ديك الساعه غادي نعتبروها كوم اون ايموبيليزاسيون وغادي غيانتيغريوها.
هنايا كيختلفوا الاساتذه كل واحد والمونطون اللي كيقول. يعني باش نفرقوا ما بين ايموبيليزاسيون ولا شارج، سولوا الاستاذ ديالكم باش تاكدوا. دونك غالبا الا كانت قل من 2 المليون، يعني قل من 20,000 درهم، كتكون اون شارج. الا كانت اكثر كنعتبروها ايموبيليزاسيون، يعني داخله في انتروتيان اي ريباراسيون في لا كلاس 2. من بعد عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لا كريونس دو كليون عالي. هاد لا بروفيزيون اي ديديكتيبل، ما غنديرو والو. علاش؟ حيت هاد لا بروفيزيون اي انديفيدواليزي، يعني مبريسيزين لينا هما ديال من هاد لا بروفيزيون. هاد لا بروفيزيون على لو كليون عالي. اما كون كانوا قايلين لينا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لي كريونس وما محدينش لينا، ديك الساعه غادي تكون نون ديديكتيبل، وديك الساعه غادي خصنا غير انتغريو داك لو مونطون ديالها. اما في هاد لو كا ما غنديرو والو. Après, on a provision pour perte de change, c'est une charge non déductible, يعني on va réintégrer 4600. وعندنا amende et pénalité fiscale حتى هي non déductible, on va réintégrer 16000. حيتاش ماشي هنا خاصنا نفرقوا ما بين les amendes ديال لو مارشي بيننا وبين لو كليون et les amendes fiscales. Les amendes fiscales sont toujours non déductibles, كان réintégrer. اما les amendes مع مثلا عطلنا لا ليفراسيون على ان كليون ولا شي حاجه بحال هكا، دونك ديك الساعه كتكون اون شارج ديديكتيبل، ما داخلاش في نون ديديكتيبل. لوبيراسيون اللي موراها ديال دون aux œuvres sociales déductible dans la limite de 2 pour 1000 du chiffre d'affaires hors taxe. يعني داك لو مونطون اللي عندنا ما خاصوش يكون كيديباسي chiffre d'affaires fois 2 pour 1000 منه. دونك ملي غادي نجيو نحسبو غنديرو مليون فوا 2 pour 1000 غادي تعطينا 2000. وحنايا لو مونطون اللي عاطينا هما هو 8600. دونك لا ديفيرونس اللي بيناتهم اون فا لا ريانتيغري. 8600 ناقص 2000 6600. ديك 6600 غادي نحطوها في لا ريانتيغراسيون. يعني هذيك هي باش فايته لو مونطون اللي البلافون اللي ما خاصناش حنا نفوتوه، فايتو ب 6600. Après, on a amortissement d'une voiture de tourisme acquise le 31/5/2015 pour 270,000 درهم TTC. هنا كيف ما قلنا قبيله لا فواتور دو توريزم ديما خاصها تكون تي تي سي. كون كانت اور طاكس خاصنا نرجعوها تي تي سي. الدوتاسيون اللي حاسبين هما هي 270,000 20%. هنايا خاصنا نزيدو نصحو هاد لا دوتاسيون حيت لا فواتور ما خديناها حتى ل 31/5. دونك يلاه دوزات لينا 7 شهور، دوزات لينا شهر 6 7 8 9 10 11 و 12. دونك خاصنا ناخدو داك لو مونطون، يعني 270,000 20% ونضربوها في 7 على 12. يعني يلاه دوزات لينا 7 شهور من 12 لشهر، غادي تعطينا واحد لو مونطون. وهداك لو مونطون غادي نقصو منه المونطون هما في لي دوني. يعني ملي غادي نجيو نحسبو ديريكت 54,000 ناقص 270,000 20% في 7 على 12 غادي تعطينا 22,500. غادي نحطوها في الريانتيغراسيون. ولا نجيو نديرو 270,000 20% في 7 على 12 غادي تعطينا واحد لو مونطون. هذاك غادي نقصو منه 50,000، داكشي اللي غادي يعطينا اللي هو نفسه 22,500. غادي يخرج لنا نفس المونطون، غادي نحطو في الريانتيغراسيون. L'opération هي intérêt du compte courant de M. Rachid, crédit de 200,000 درهم, rémunéré au taux de 14%, le taux autorisé est 10%. هنايا كنشوفوا بلي هاد لو كونت كورون ديال مسيو رشيد اللي هو البرينسيبال اسوسيي، دونك غادي نريانتيغريو داك لو مونطون كامل بلا ما نديرو حتى شي كالكول. دونك غادي نديرو 120,000 في الريانتيغراسيون. كان هاد لو كونت كورون خاص بشي حد اخر اللي ماشي برينسيبال اسوسيي، كنا خاصنا نصحوه. اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه كنشوفوا واش لو كابيتال اي توتالمون ليبري. من بعد كنجيو كناخذوا الصغير فيهم وكنضربوه في لو تو اوتوريزي اللي هو 10% في هاد لو كا. من بعد داكشي اللي عطانا كنديروا لا ديفيرونس ما بينه وبين لو مونطون اللي عندنا وكنحطوه في لا ريانتيغراسيون. اكثر يعني يكون كان هاد لانتيغي دو كونت كورون دو مسيو احمد اللي هو لو سكون اسوسيي، كنا غادي ناخذوا 200,000 غنضربوها في 10%، وداكشي اللي غيخرج لينا غنقصوه من 28,000. يعني غنديرو 28,000 ناقص هذاك المونطون اللي خرج، داكشي اللي غيعطينا غنحطوه في الريانتيغراسيون. غادي نجيو غادي نجمعوا لي ريانتيغراسيون كاملين غنحطوهم في الجهه ديال لي ريانتيغراسيون. غنديرو التوتال ديال لي ديدكسيون حتى هو نحطوه في الجهه ديال لي ديدكسيون. نحسبوا لو ريزولتا فيسكال بروت اللي كيساوي لنا الريزولتا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موا لي ديدكسيون. في هاد لو كا لو ريزولتا كونطابل ديجا جمعنا مع لي ريانتيغراسيون عطاتنا
528,000 ديدكسيون 23,280. الفرق بيناتهم غادي يعطينا 504,720 ريزلتا فيسكال بروت. من بعد غادي نحسبوا لو ريزلتا فيسكال نيت اللي كيساوي لنا الريزلتا فيسكال بروت موان لو ديفيسيت فيسكال. حسبنا لو ريزلتا بروت عطانا 504,720 غادي نقصو منو 75,000 ديال الديفيسيت فيسكال. دونك فيت اتونسيون في هاد الديفيسيت فيسكال. لو كا اللي عندنا غير ديال عام واحد 2014 اللي هو العام اللي قبل 2015. دونك غادي نقصو 75,000 كامله. الا كانوا عندنا بزاف ديال لي ديفيسيت مثلا ديال 6 سنين غادي نجيو الربعه الاولين ماشي الربعه الاولين من قبل، حنا الربعه الاخرين بحال 2014 2013 2012 2011 غادي نقصو داك لو مونطون ديالهم كامل. ملي غادي نوصلوا ل 2010 يعني ملي كنفوتوا 4 سنين نقصو غير داك لو ديفيسيت دامورتيسمون. هذاك كيبقى يتنقص سون ليميت. اما لو ديفيسيت دامورتيسمون ليميتي في 4 ans. كان مثلا هاد الديفيسيت اللي عندنا ديال 2010 كنا غادي نجيو غنقصو غير 35,000 دامورتيسمون، ما كناش غنقصو 75,000 كامله. ولكن هو ديال 2014 يعني باقي ما فاتش من 4 سنين غنقصوه كامل. هنا الريزلتا فيسكال نيت غادي يعطينا 423,720. ابري غادي نجيو نحسبوا ليير بروت اللي كيساوي لنا ريزلتا فيسكال نيت فوا لو طو موان لا سوم ا ديدوير. دونك غادي نديرو 423,720 في 38% ناقص 27,400. هاد لو طو وديك لا سوم ا ديدوير عندنا في بلون كونطابل غادي تعطينا 138,093.6. غادي ندوزو ليير نيت اللي كيساوي لنا ليير بروت موان ديدكسيون سور امبو. لا ديدكسيون اللي عندنا في هاد لو كا هي لي شارج دو فامي. عندنا Monsieur Rachid est marié et père de 3 enfants. Donc غادي ناخدو داك ليير بروت غادي نقسم منو 360 في 4 حيت ماري وعنده 3 enfants هي 4. دونك غادي تعطينا 137,399.6. نبداو دابا نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال اللي كتساوي لنا 0.5% chiffre d'affaires hors taxe et les produits accessoires et les produits financiers sauf les dividendes ماشي يدخلوش plus les subventions et dons reçus. دونك لابليكاسيون ديالها غتعطينا 0.5% في مليون زائد 480,000 زائد 65,000 موان 20,000 ديال لي ديفيدوند زائد 40,000 ديال لي سوبونسيون اي دون روسو غادي تعطينا 7,825. دونك غادي نجيو دابا نكومباريو لا كوتيزاسيون مينيمال مع ليير. كنشوفوا بلي ليير كبر من لا كوتيزاسيون مينيمال. السوسيتي دو فيرسي داك لو ريليكا ما بين ليير لا كوتيزاسيون مينيمال اللي كيساوي لينا ليير نيت موان لا كوتيزاسيون مينيمال كتساوي 137,399.6 موان 7,825 غادي تعطينا 129,574.6 avant le 31/3/2016. Donc c'est لينا l'exercice. غندوزو دابا اون بارتي اللي هي الاخرى في لو كور اللي هي لي بروفي فونسي اي لي بروفي دي كابيتال موبيلي. يعني هنا في لو كا ديال لا سيسيون اللي كنبيعو دي زاكسيون ولا كنبيعو دي تيران ولا كنبيعو دي زيموبل. المهم في اطار الفونسي اي لي كابيتال موبيلي هما الوحيدين اللي كنديروا ليهم لي بروفي اللي كنحسبوا لهم لي بروفي. عندنا لو بروفي نيت امبوزابل فونسي كيساوي لنا البري دو سيسيون موان لي فري دو سيسيون moins le prix d'achat زائد les frais d'achat ou le prix d'acquisition زائد les frais d'acquisition fois le coefficient de réévaluation. c'est mieux نديرو الاقواس في la formule باش يخرج لنا الكالكول صحيح. les frais d'achat كيساوي لنا 15% من prix d'achat après كنولير اللي كيساوي profit net imposable foncier fois 20%. نحسبوا la cotisation minimale اللي كتساوي لنا profit net imposable foncier fois 3%. لا كومباريزون ديال ليير لا كوتيزاسيون مينيمال الكبير فيهم هو ليير دو، الكبير فيهم هو لامبو دو يعني هو لامبو اللي غادي نخلصو. لو بروفي نيت امبوزابل دي كابيتال موبيلي كيساوي لنا البري دو سيسيون موان لي فري دو سيسيون موان بري داشا زائد لا كوميسيون. ما كيكونوش عندنا هنايا الفري داشا وانما كتكون عندنا كنسميوهم لا كوميسيون. لو بروفي دي كابيتال موبيلي عندنا ايتاب وحده كنحسبوا غير ليير بوحدو. ليير في لي بروفي دي كابيتال موبيلي كيساوي لينا le profit net imposable des capitaux mobiliers fois le taux. Le taux كيختلف على حساب واش les actions sont cotées à la bourse ou les actions non cotées à la bourse ou sont des obligations. إلا كانوا des actions cotées كنضربوه في 20%، إلا كانوا non cotées في 15 وإلا كانوا des obligations كنضربوهم في 20%. شوفوا واحد l'application عندنا هنايا في هذا l'exercice au titre de l'exercice 2015 monsieur Youssef déclare les profits réalisés sur la session
les éléments suivants. عندنا les sessions هنايا عندنا appartement, terrain, immeuble. وبالنسبة les actions عندنا action côté, action non côté et obligation. دونك غادي نديرو التريتمون ديال هاد لي زيليمون الفونسي والكابيتال موبيليي. نبداو بلي كابيتال فونسي. اول حاجه باش نبداو نخدمو نديرو دي طابلو باش تسهل علينا الخدمه ويكون داكشي بلو كلير. دونك غادي نديرو واحد طابلو اللي غادي نحسبو فيه الكود داكيزيسيون اكطواليزي. هاد لو طابلو غيكونوا فيه لي زيليمون اللي كي سون سيدي يعني لابارتمون تيران وليموبل و لي زيتاب ديال لو كالكول اللي كنبداو من بري d'acquisition, les frais, le coût, coefficient et le coût d'actualisation اللي كنحصلوا عليه. l'acquisition هما عاطينهم لينا 200,000 300 و 650. لي فخي d'acquisition حتى هما عاطينهم لينا ولكن غادي نجيو نحسبوا دي فخي اخرين اللي قلنا كيساويو 15% من البري داشا ولا البري d'acquisition. دونك غادي ناخذوا 200,000 نضربوها في 15% غتعطينا 30. غناخذوا ثاني بالنسبه للتيران 300,000 15% غتعطينا 45. لي زيموبل اوسي غناخذوا 650,000 15% غتعطينا 97,500. غادي نحسبوا لو كو داكيزيسيون اللي كيساوي لنا البري داكيزيسيون زائد لي فري داكيزيسيون. الفخي الكبار يعني الا كانوا لي فخي اللي حسبنا كبر من لي فخي اللي عاطيناهما غناخذوا اللي حسبنا، سينو الا كان العكس غادي ناخذوا اللي عاطيناهما. في هذا لو كا لي فخي اللي عاطيناهما يعني 35,000 كبر من اللي حسبنا حنا اللي كيساوي 30,000. دونك غادي نديرو 200,000 زائد 35,000 عطينا الكود داكيزيسيون 235,000. ميم شوز بالنسبه لي تيران لي زيموبل غادي ناخذو هذاك لو كود داكيزيسيون وغنضربوه في الكويفيسيون دو ريفالياسيون غادي يعطينا الكود داكيزيسيون اكطواليزي. دوزو لديتيرميناسيون دي بروفي نيت امبوزابل اللي غادي نحسبو فيه البري دو سيسيون و لي فري دو سيسيون موا لي فري دو سيسيون و لو كود داكيزيسيون. لو بري دو سيسيون ديجا عاطينو لينا، لي فري دو سيسيون حتى هما، et le coût d'acquisition actualisé هو اللي حسبنا في الطابلو الاول. دونك غادي نديرو بالنسبه لي زابارتمون 450,000 ناقص 30,000 اللي عاطينا في لي دوني ناقص 336,050 اللي حسبنا غادي تعطينا 83,950. نفس الحاجه نفس التريتمون غادي نديرو لي تيران لي زيموبل وغادي ندوزو لو كالكول دو لامبو دو. لامبو دو كنديرو دو زيتاب، كنحسبو ليير اي كنحسبو لا كوتيزاسيون مينيمال. ليير غادي نحسبوه بلو بروفي نيت امبوزابل فوا 20%. غادي يعطينا 83,950 20% هي 16,790. اي لا كوتيزاسيون مينيمال كتساوي لنا البري دو سيسيون فوا 3%. يعني غادي ناخذ 450,000 هادي كونسيرنون لي زابارتمون غادي ناخذ 450,000 نضربوها في 3% غتعطينا 13,500. وغادي ندير بلا كومباريزون ديال ليير اي لا كوتيزاسيون مينيمال الكبير فيهم هو لامبو دو. في هاد لو كا كنشوفوا بلي 16,790 كبر من 13,500 دونك غادي نفيرسيو 16,790. اي كونسيرنون لي تيتر اول حاجه غنديرو لا ديتيرميناسيون دو كو داكيزيسيون دي تيتر سي دي. غادي نبداو بلي زاكسيون كوتي عندنا 120 اكسيون في البري يونيتير هو 120. لي زاكسيون نون كوتي بري يونيتير هو 140. لي زوبليغاسيون هو 25,000. لا كونتيتي 400 بالنسبه لي زاكسيون كوتي 500 لي زاكسيون نون كوتي 20 اوبليغاسيون. دونك لو بري داكيزيسيون غادي يساوي لنا بالنسبه لي زاكسيون كوتي هو 120 في 400 غتعطينا 48,000. لي زاكسيون نون كوتي 140 في 500 اي لا ميم شوز بالنسبه لي زوبليغاسيون. غادي نزيدو عليهم لي فري داكيزيسيون. لي فري داكيزيسيون عاطينا في لي دوني لا كوميسيون داكيزيسيون هي 1%. دونك غادي ناخذ ديك 48,000 غادي نضربوها في 1% غادي تعطينا 480. ديك 480 هي لي فري داكيزيسيون. وبالنسبه لي زاكسيون نو كوتي عاطينا لا كوميسيون داكيزيسيون هي 0.5%. دونك غادي ناخذ 1000 غادي نضربوها في 0.5% ولي زوبليغاسيون عاطينها لينا محسوبه عاطينا 6,000. ابري غادي نحسبوا لو كو داكيزيسيون اللي كيساوي لنا البري داكيزيسيون زائد لي فري داكيزيسيون اللي هو 48,000 زائد 480 هي 48,480. من بعد غادي نديرو لا ديتيرميناسيون دي بروفي نيت امبوزابل اللي غادي نحسبوا فيه سيسيون اي لي فري دو سيسيون باش يعاونونا باش نلقاو داك لو بروفي. عندنا لو بري دو سيسيون يونيتير في لي دوني اللي هما 160 200 و 38,000. لا كونتيتي سي دي حتى هي معطيانا اللي هي 400 520 اوبليغاسيون. سيسيون هو لو بري دو سيسيون يونيتير فوا لا كونتيتي 100 و 200 في 500 بالنسبه لي زاكسيون نو كوتي
و38,000 20 بالنسبة لي زوبليغاسيون. غيعطينا البري دو سيسيون. غنجيو غنقصو لي فري دو سيسيون. سيسيون كيف ما غادي نشوفو في لي دوني عطينا لا كوميسيون دو سيسيون بالنسبة لي زاكسيون كوتي عندنا 1.5%. غناخدو ديك البري دو سيسيون اللي هو 64,000 غادي نضربوه في 1.5% غيعطينا لي فري دو سيسيون اللي هما 960. وغادي ناخدو البري دو سيسيون موان 960 ديال لي فري دو سيسيون موان لو كو داكيسيزيون ديال 48,480 اللي حسبنا باش نكونوا طبقنا لا فورمول اللي قلنا قبيله. وغادي نحصلوا على البروفي امبوزابل ديال 14,560. calcul بالنسبه لي زاكسيون نون كوتي اي لي زوبليغاسيون. dernière étape هي لو calcul de l'impôt dû كيساوي لنا البروفي نيت امبوزابل فوا لو تو. ديفير هنايا بالنسبه لكل اكسيون كيف ما كنشوفوا لاكسيون كوتي يكونوا في 15%. دونك 14,560 15% هي 2,184. لي زاكسيون نو كوتي ضربناهم في 20%. لي زوبليغاسيون في 20% حتى هما. دونك لامبو دي هو هذاك لو كالكول اللي غادي نحسبوه. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو استفدتوا. الى عجبتكم كليكيو على جيم وتابوناو باش يبقى يوصلكم الجديد. وشكرا على التتبع ديالكم.